Hi. ال designers صمموا فساتين ضيفة هال prime النجمة نانسي عجرم اللي رح تختار الأفضل بالنسبة لها. إنما قبل النتيجة خلينا نشوف شو كان الخبر الغير سعيد اللي كان بانتظارهم. شو أعصابكم؟ أنا بحس هلا designers خاصة وصلت اللحظة الحاسمة مثل ما وعدناكم، كل التصاميم وصلوا عبر الإيميل للنجمة نانسي عجرم. بس عندي خبرية لكم إنه ابتداء من هالأسبوع، من هالليلة ومن هالمرة only one immune واحد من بين ال designers رح يتم اختياره، والسبب طبعا لأنه العدد صار أقل. يعني النهارده 1، النهارده 1. Okay يبقى مش إذا النجمة نانسي عجرم أصبحت جاهزة معنا عبر الهاتف. نانسي، الو. Hi نانسي، مساء الخير. Hi، كيفكن؟ تمام، اخبارك ايه؟ أنا كثير مبسوطة إني عم بحكي معكم أول شيء. نحن كمان. وبدي أقول لكم يعطيكم ألف عافية، وأنتم كثير شاطرين كلكم كلكم. نانسي، نانسي بدنا نقول لك ألف مبروك على ال award، على الجائزة، ألف مبروك. Thank you, thank you very much. وبدنا نشوف كيف لقيتي ال sketches. أنا ما عم بسمع كثير، sorry. كيف لقيتي ال sketches يلي وصلوا لك، الرسومات؟ Okay، انا وصلوا لي على الايميل كل ال sketches وشفتهم كلهم. صراحة انا محتارة كثير، يعني محتارة كثير شو بدي نقي لانه عجبوني كلهم. اكثر شيء كنت محتارة بين number 3، 4 و7. Number 3، خلينا نشوف مين number 3 اول شيء. Number 3، okay، ومين بعد؟ Number 4 و7. Number 4، okay، و number 7. قبل ما نعرف مين اخترتي. Okay، لكن محمد. Okay، بس انه بما اني انه مجبوره نقي حدا واحد، يعني مجبوره نقي سكتش وحده، فحظي قليل، يعني مجبوره نقي، بس انا عاجبيني كثير كلكم. اخر شيء قررت على number 4. Number 4 لجورج، مبروك. Thank you نانسي. مبروك. مبروك جورج. نانسي، نانسي، جورج من لبنان هو صاحب الرقم 4 يلي تم اختياره. Okay نانسي. مبروك جورج، وكنت يعني كنت بتمنى انه نقي الكل. ونحن كنا بنتمنى نشوفك كمان بزيارة ل School of Fashion، بس بنعرف انك دائما مسافرة والوقت منه كثير سمح لك. ما انا بدي اقول لهم كمان انه كثير انا sorry لانه ما رح فيني اكون لانه عندي سفر. ان شاء الله اذا الله راد بشوفكم الجمعة الجاي. Okay نانسي، شكرا كثير لك، thank you، وبنشوفك بخير. Thank you، bye bye نانسي، ميرسي كثير، bye bye. الف مبروك جورج. جورج، جورج، شو حسيت هيك للحظات بين انه ال design اللي انت، السكتش اللي انت حضرته ما بين اثنين تانيين، يعني هيك في pending كان الموضوع؟ هو انا ما توقعت اول شيء، بس هيك بعرف نانسي شو بتحب، بعرف بتحب ال simple وهيك، بقى جربت قد ما في اعمل شيء simple وحلو وفيه شغل بنفس الوقت وزبطت. يلا good luck لك يا جورج، وموفقين الباقيين. هلا الخبرية الثانية. الخبرية الثانية. كلنا حنخرج، قولي لنا كده. لا والله مش كده. مش كلنا حنخرج؟ هلا بالنسبة لل immune تغير عنا وصار عنا 1 immune، بس بالنسبة للمشوار رح يبقى الموضوع مثل ما هو، وجورج عنده الافضلية انه يختار designer يروح معه بهالمشوار، واثنين models كمان يرافقون بهالمشوار. جورج اختار 3. مين رح تختار يا جورج؟ رح تروحوا على gun shooting. على ايه؟ ايه؟ Gun shooting. Wow، gun shooting. Gun shooting. Okay. هلا بعطيكم اوقات الانطلاق، اي ساعة واي ساعة الرجعة. رح اخذ مودي وزكيه ونوال. مودي، زكية ونوال وجورج بكره الساعة 4 بعد الظهر بتستعدوا للانطلاق. والعودة الساعة 7 مثل العادة، أو قبل ما يفتح ال workshop أبوابه. بتمنى لكم نهار حلو. أكيد جورج عندك ليلة سعيدة جدا بعد هالخبر السعيد من نانسي عجرم. Good luck، وإن شاء الله بتنبسطوا بكرة بالمشوار. إلى اللقاء، bye bye. ما تروحش تروح. ميرسي يا ولد. أربعة أربعة أربعة. جورجي مبروك. مبروك مسيو جورج. Thanks. يعني ما توقعت ابدا برسمه وحده انه تطلع. قومي من هون، تعي قولي. انا لو كان طلع محمد كان جالي سكتة قلبية، كان جالي سكتة قلبية خلاص. احنا يطلع nominee لانه simple وبارز الجسم وطويل وما فيه شيء، يعني عرفت؟ حيطلع nominee الاسبوع ده، يطلع nominee ما حد يجيب. حضروا حالكم بكره لل gun shooting. علاش اختاريتيني انا جورج؟ ليه اخترتنا؟ انا نحن. لا انا، لا انا، علاش اختاريتيني؟ انا بس واخترتني ليه لانه طيب؟ زعلوا. لا لا، انت sure، انت sure. عشان صاحبه يعني؟ حبيت اكون مع نوال مبسوطة شي نهار بهال طب وزكية؟ زكية بحبها انا كثير. حياتي. شو حلو، شو الاصفر والحلوين كثير مع بعض. انت تعمل الفستان لا، بتاع بدي أعمل نانسي ايه؟ شو شوف. شيفون ولا ايه؟ شيفون إيه. I'm trouble because I think I'm nominated this week. No, man, we're all close, so. Huh? We're all pretty close in our scores. Yeah, we are close. How, So it comes. What did It's you just get? Muhammad for sure. He's Yeah. nominated, right? Hopefully. I had 4 8s, 2 7s. But the eval could put me right down. You could have great on the eval, and that could be, you know. Yeah. بس معقول يزعل غير حدا لما نقيته؟ بس انا مجبور نقيته. قصدك models؟ اكيد designers لا. بس models اكيد، بس انا اكيد مع مودي. لا، ما حدا يزعل، ما في انا ما هيك. انت قصدك على designer ولا models؟ Models. Models ممكن في ناس تزعل طبعا اكيد، وفي حد زعل already اصلا. No. لا، في حد زعل. مين؟ جيهان؟ ليه احنا ال models ما عندناش mute كمان؟ لا لا. بس قلبه كان هيقف محمد. ايه لا بس هتجيله heart attack. صراحة صراحة كان ممكن يكون هو طبعاً، ال mute. طبعاً. وبعد كده هو لأنه فستانه في خطر جدا، هو درجاته واطية قوي فخطر يعني هو محتاج. ما شفتش. اوطى واحد. اوطى واحد. ستة. ستات، كل شيء ستات ستات أوطى وسبعة. واحد. You know what annoys me too is that like all of us except for Muhammad Isbat, this is what we do. This is what we want to do if he can't do it full time. He's going to be a doctor. You know? Don't try so hard and don't take somebody's dream away if you're going to be a doctor. You're going to be a pediatrician. Yeah. You know, it's just like And I don't know, for the prime 4 9s. I don't see it's 4 9s. You see? I don't get anything. It's really like يمكن أكثر اثنين بين ال designers مرعوبين من ال nomination هن ميرفت وزينة، خاصة بعد حصول محمد عصمت على علامات ممتازة خلال ال prime. بعد ال break خبرية ما بتخطر على البال.